دقيقة دقيقة، لا لا، أنا بدي أنا بدي أنا بدي أحكي. سيد معد، سيد معد، بكفينا شبيحة من شان ربك. بلا تشبيح، شبيحة. بلا تشبيح وبس. من يشبح؟ بلا تشبيح. من يشبح؟ بلا تشبيح. أنتم تقومون بدور التشبيح هنا. بلا تشبيح. أنا أعلم بأني، أنا أعلم بأني في ميدان خصمي، لكن أريد أن أخبرك شيء. من يشبح هذه بيانات الثورة التي تقتل. خذها. هذا أدونيس على صفحات الثورة التي تدعون، يضعون اسم الهدف اليوم وصورته، وبعد أن يقتل يضعونه وصورته. يا أخي دقيقة، الآن وضع صورة أدونيس. وقف البرنامج. لماذا؟ وقف البرنامج، وقف البرنامج، وقف. أوقف ما شئت. انظر هذه هي ثورتكم. يا أخي هش هذا بتاع النظام. شوف جيب لك منين جيب لك يعني، هذا بتاع النظام. هاش تاكلي منين جيب لك أنا يعني؟ أنا رجل سوريا، هذا بتاع النظام، هذا بتاع النظام، هذا الشلة بتاعه. شو جيب لك يعني؟ وأنا أتشرف بانتمائي لسوريا. خلص يا أخي خليه يكمل الزلمة. كمل يا حبيبي. منين جايب لي؟ كل واحد بيجي بيقول لي جيب لي جيب لي. هذه الاشكال تبعهم. شو جيب لك يعني؟ منين يعني اشكالي عندك افضل؟ يا اخي يعني شكلك افضل؟ هو اللي عم يحكي لي. يعني شكلك افضل؟ انا عم جاوبه مش عم جاوبك. انت ما عم تجاوبني، عم تحكي هدول اشكال. يا اخي عم بقول لي يعني شكلك اللي افضل؟ يا اخي يعني مش عم بحكي معك، عم بحكي معه. لا.